بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. سلام الله عليكم مشاهدينا الكرام. في هذا الدرس الجديد سنتطرق إلى شرح ملخص شامل لأنتيغون استعدادا للامتحان الجهوي. وما تنساوش نبدأ على بركة الله. يعني السؤال الأول الذي ستجده هو واحد الجدول، يعني عبارة عن جدول. يعني نقصنا واحد الجدول هنا كيقول لك تيتخ دو لوفر. إلا كان النص كيتعلق بأونتيغون غدير ليه في تيتخ دو لوفر أونتيغون، في لو تور جوان نوي و لي زوفر تاعو يعني بلا أونتيغون، الرواية تاعو بلا أونتيغون. كاين لي غمين لو فواياجور سون باجاج لا سوفاج. دات دو باريسيون يعني التاريخ ديال النشر 1944. وكيكون واحد السؤال اللي هو السيكل، يعني لو سيكل نقول ليه 20 سيكل، يعني في القرن 20. في لو جون بالنسبة لو جون كاين تراجيدي مودرن ولا بيس تياترال، يعني دير ليه واحد من هادو، سواء تراجيدي مودرن سواء بيس تياترال، كلهم بحال بحال. إلا قال لك لو روجيستر ولا التوناليتي او بيان طون ليتيرير، بالنسبة لا بيس أونتيغون كاين فيها بزاف تراجيك. غتقول لي بالنسبة للروجيستر تراجيك، علاش؟ جوستيفيكاسيون كار il s'agit d'une tragédie. كاين لا مور حيت كيتعلق الأمر بالتراجيديا. التراجيديا هي موت البطلة في الأخير، يعني موت الشخصيات هي تراجيديا. يعني با ديسبوار، ما كاينش تما الأمل، يعني ديزيسبوار الياس. لا فان دو ليستوار تراجيك، يعني فيها الموت ديال الشخصيات. لي زانديس دو لا بياس تياترال، المؤشرات اللي كتدل على ان لا بياس تياترال، غتقول لي كاين يعني اللي كتدل على لا بياس هي مسرحيه. غتقول لي كاين تما الديالوغ، لو ديالوغ مسرحيه بين لو ديالوغ، كاين حوار بين الشخصيات، كاين ديداسكالي هو السيناريو. يعني مثلا اذا كاين واحد المشهد ما بين ايمون و كريون، ملي غنمشيو للمشهد الثاني كيكون تما واحد ديداسكالي كيكون مكتوب كتابة صغيرة، السيناريو. الغيبليك يعني كاين تما واحد الرد ما بين الشخصيات. تيغاد كاين ما بين ايمون اونتيغون، يعني قالت ليه ما بقاتش مازال باغيه نتزوج بك. المهم الا قال لك المؤشرات غتقول لها الديالوغ ديداسكالي كافيين، ولا الغيبليك و تيغاد، اما هادشي يعني ما تسوقوش ليه. لو روجيستر دو لا لونغ، بالنسبة لروجيستر دو لا لونغ كاين فاميليي وكاين سوتونيك وكاين كورون، يعني لي روجيستر دو لا لونغ. بالنسبة في أونتيغون لا لونغاج ديالها هي لونغاج فاميلي. وبالنسبة لو برولوغ استعمل لونغاج سوتونيك. نجيو هنا لي زيفينمون اسونسييل دو لوفر. بالنسبة لي زيفينمون اسونسييل دو لوفر، أولا كاين لو برولوغ هو اللي كيجي في الاول. لو برولوغ بريزونط لي بيرسوناج اي لي زاكسيون، كيقدم لينا الشخصيات الادوار تاعهم والمميزات تاعهم. اي لي زاكسيون الاحداث. ليستوار دي دو فخير، القصه ديال الاخوين ديال بولينيس و ايتيوكل الى فان تراجيك دو ليستوار، يعني موت الشخصيات في اخر القصه. هو سي ان بيرسوناج اكستيريور دون لا بيس، يعني هو شخصيه خارجة يعني لا بيس. اسم هنا مشهد ما بين اسمين يا أونتيغون. لي دو سور بارت دو لونتيرمون دو لور فخير بولينيس، يعني بجوج هاد الأخوات بجوج مشاو يدفنوا الأخ تاعهم بولينيس. لي دو سور ان كاركتير كونتراديكتوار، يعني وحدة زوينة وحدة خايبة، يعني عندهم واحد الطابع يعني مختلف. يعني أونتيغون خايبة و اسمان هي اللي جميلة. أونتيغون اي ايمون، يعني في الديالوغ ما بين ولا المشهد ما بين أونتيغون اي ايمون. أونتيغون se fait pardonner à Aimon la dispute de la vieille. هنا أونتيغون طلبت السماح من ايمون على ود، يعني كانت مخاصمة معاه بحال قلتي البارح، هي لا فيي. Il lui annonce la rupture de leur mariage.
قالت لها ودي ما بغيتش مازال، يعني ما باغياش مازال تزوج به. هنا فاش كاين التغاض اللي قلت لكم هنايا، هذا هو التغاض، يعني مازال ما بغاتش مازال تزوج به. Antigone et Ismène. Ismène s'efforce d'exhorter Antigone à renoncer à son projet d'enterrer Polynice. هنا إسمين يعني حاولت يعني حاولت باش تقنع باش تقول لأنتيغون بعدي على دفن الأخ تاعنا بولينيس. وهنا il craint qu'Antigone le fasse en plein jour، وهي خايفة بزاف باش تمشي شي نهار وتدفنو. لو كور هو اللي كيحمل يعني البارول، يعني هو اللي كيحمل الكلام ولا الخطاب ديال لو تا. كاين هنا في لو كور لو مونولوج دو كور في ressortir la différence entre le drame et la tragédie. لو مونولوج هو يعني تحدث مع الذات، هو لو مونولوج دو كور، يعني لو كور تحدث مع الذات تاعو ودار واحد وبرز لينا الاختلاف ما بين الدراما والتراجيديا، حيت الدراما فيها ليسبوار والتراجيديا ما فيهاش ليسبوار. هنا كريون لوغارد اي أنتيغون. فهاد المشهد اغيتي بار لي غارد يعني وقفوا أنتيغون باش تفن الأخ تاعها. أنتيغون افيرم être la coupable devant son oncle. هنا أنتيغون يعني أكدت بلي هي يعني الفاعلة والمجرمة أمام العم تاعها. وهنا كاين واحد الرياكسيون ما بين أنتيغون والعم تاعها، يعني ما كتقولوش مون اونكل، ما كتقولوش عمي، كتقول ليه رغم هو عمها، وكتقول ليه هي إلا بيل كريون، يعني كتعيطو بسمية تاعو. و يعني il le compare كتقارنو بحال شي كويزينيي، و il le compare comme un chien. هنا في Antigone et Créon essaye de sauver sa nièce. هنا Créon حاول باش ينقذ sa nièce، هي بنات الأخ، et de comprendre ses raisons، وباش يفهم الأسباب تاعها، ولا باش يفهم يعني الأسباب تاعها. Il a tout fait par tous les moyens de convaincre Antigone mais il a échoué، يعني داكشي اللي قاع في جهدو باش يقنع أنتيغون، ولكن ما استطاعش. يعني في هذا المشهد ما بين أنتيغون و كريون إسمين change d'avis et décide d'aller enterrer son frère. إسمين بدلت الرأي تاعها، حيت كانت ما بغاتش تمشي مع أنتيغون يدفنوا الأخ تاعهم، لكن دابا قررت يعني بدلت الرأي وقررت تمشي تدفن الأخ تاعهم. مي أنتيغون refuse، يعني أنتيغون ما بغاتش، رفضت منها. كريون فليش، يعني هنا كريون دار عين شافت عين ما شاف. لي غارد ايمين أنتيغون، لي غارد عاوتاني جابو أنتيغون. كريون et le corps essaie de plaider la cause d'Antigone et de lui épargner la mort. هنا لو كور اللي كيحمل البارول ديال لو تا حاول باش يناشد السبب ديال أنتيغون وباش ينقذها، يعني يجنبها من الموت. Créon assure que c'est elle cherche la mort. Créon أكد ليه بلي هي اللي كتقلب على الموت. Créon او ايمون، يعني ايمون هو الابن ديال كريون. هنا ايمون supplie son père de sauver Antigone. هنا ايمون يعني طلب من با باش يصوفي ليه أنتيغون، يعني الحبيبة ديالو باش ما يقتلهاش. Aimon continue de pousser Créon à sauver Antigone mais en vain. Aimon يعني حاول باش يقول با ما تقتلش أنتيغون، مي يعني ما استطاعش، يعني كريون رفض ليه. Antigone et le garde. Antigone parle avec le garde. Non, Antigone كتحدث مع داك الحارس. Il le fait parler sur son métier. تحدثت له عن مهنته. Dans sa lettre في الرسالة تاعو Antigone se rétracte
il demande seulement pardon à Aimon en l'assurant de son amour. هنا إيمون تراجعت وطلبت من إيمون باش وطلبت من إيمون يسمح لها مع ومؤكدة له باللي هو الحبيب تاعها. لو كور اي لو ميساجي. انا لو ميساجي هو لو بيرسوناج شارجي دانفورمي ايروديس، هو اللي غيمشي يجيب واحد الخبار يعني اللي كيخبر لينا ايروديس. ايروديس هي الزوجة ديال كريون، هي الملكة. لو ميساجي شارج لا غين. هاد لو ميساجي اللي قلنا لكم اللي كيبان الرسالة الايروديس كيبحث على الملكة لا غين. اي رابورت لا مور ديمون، يعني قال بلي إيمون مات. Ce dernier s'est tué avec Antigone sur le regard de Créon. هنا إيمون قتل راسو مع أنتيغون تحت نظرة كريون، حيت قال ليه إيمون ما تقتلش أنتيغون وقتلها با، يعني تحت نظرة كريون. Créon et le corps. Le corps rapporte à Créon la mort de sa femme Hérodis. هنا لو كور كيحمل الخطاب ولا الحديث ديال لوتور ديال الكاتب. قال لكريون بلي خبرو بلي سا فام المرأة ديالو إيروديس راه ماتت. il souligne la solitude de Créon. بقي كريون وحيدا. le corps et la fin de la pièce. جا le corps وبين لينا، يعني le corps montre que la mort rend tous les personnages égaux. أنا le corps جا في la fin ديال القصة وقال لنا بلي الموت دار لنا واحد المساواة ما بين الشخصيات. أتمنى أن ينال هذا الدرس إعجابكم، ولا تنسوا مشاركته مع أصدقائكم، وإلى اللقاء.